خشني مال بحيرة ها؟ كيس خالتك. نجم لا تغلط، تدري ترى علي يشرك بالصحف وعلي. راح اخليها باليوتيوب على جوجل، بس كيس تكتب خالتك ما خليته بنفس واحد. بس اكتب كيس خالتك هي تطلع. وعلي. حق راح اكتبها كيس خالتك، خوش اكتب كيس خالتك، اذا ما طلعت انت عاتبني. والله الليلة اكتبها. لا مو الليلة. الليلة كيس خالتك. لا ما لحق الليلة. ما خليته بنفس واحد. حتى حجي مخلفناش بيها. قاعد قاضب قاعد. وهي شلون خاله؟ قاعد قاعد قاعد. قاعد قاعد. يا بلبل والله ان الحياة بضوجة. يا بلبل يا بلبل يا حجي. ناس قاعدة تموت في المجاميع وهذا بلبل راح. والله انقذه هذا، خلص من دواعي. والله هو انا شفته هذا، قلت هذا راح يموت، جبت له زوريه عود قلت حطيه. شو هو ما اقبلت عليه، الباب مفتوح طلع. هذا طلع من سبايكر. خلص راح. علم هذا كل شيء ياكل. متعلم كل شيء. شلون بوصلاي؟ اجل بعرس امك ما حد مسوي لك هيك والله. اي واحد. انا ما سويته هنا احسن من الدهن. احسن احسن الف مرة. يلا. اقعد اقعد اقعد. اقعد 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 وانا اقعد هنا. شنو غلط؟ ترى هي اهم شيء علومها. صور صور صور. هذا اذا ما تاكله كل هذا وتخليه. وحق وحق ربك ما ظل بس العظام. ايه حتى الراس حتى كلش قبل. اي والله. ادري بس احنا ناكلنا 5 كيلوات. كافي عاد.